التنظيم ديالنا لهذه الندوة جا في سياق التحولات يعني اللي كتعيشها المملكة في علاقتها مع دول جنوب الصحراء وإفريقيا ككل. كذلك استحضارا للبعد الإفريقي بالنسبة للمكون المغربي أو داخل المكونات اللي كتجمع ثقافتنا واللي كتجمع يعني هويتنا عموما. التنظيم ديالنا لهذا الندوة كذلك هو أن يعني لفت الانتباه لواحد الخصوصية اللي تميزت بها منطقة سوسب عموما، خاصة في ما يتعلق أو ما يسمى بفيلم الفي سي دي أو أفلام الفيديو، واللي هي خصوصية اللي كتقاسمها ربما مع اختلاف السياقات، ولكن على الأقل كتقاسمها مع دول الجوار، خصوصا مثلا في نيجيريا اللي وصلت فيها مثلا واحد الباع كبير، يعني وصلت قدمت الفيلم ديالها على أساس أنه فيلم يعني تجربة غنية، وفي حين أنه مثلا في منطقة سوس كنعرفوا بأنه كتعيش تجربة ركود، يعني واحد التجربة اللي صافي يعني قربت على أنها على الانضطار، وعلى مع العلم أنها كانت مكون أساس، كانت يعني واحد فرصة لتسويق ماشي غير الأفكار ولكن كذلك التجارب ديال الفنانة والكتاب ومجموعة من المخرجين اللي عندنا في المنطقة. كذلك هذا التنظيم جاء في سياق التنظيمات اللي كتنظمها جمعية تيسيرا في الفن السابع، اللي متعلقة بالتكوينات في مجالات المهن السينمائية، وكذلك الإشارة لمجموعة من المواضيع اللي سبق وتطرقنا لها، مثلا الاقتباس السينمائي من الآداب، عندنا كذلك السينما والجمهور، وكتجي هذه ماشي كتتويج ولكن كخطوة أخرى نحو التفكير في ما يتعلق وما يهم المعرفة السينمائية الأمازيغية. اليوم نو سوم انفيتي، المهم عرضت علينا لجمعية إسورة في الفن السابع باش نلقاو واحد الندوة حول السينما المغربية الناطقة بالأمازيغية مقارنة مع البعد الأفريقي ديالها، يعني مقارنة مع السينما الأفريقية. جيت اليوم لأنني شاركت في واحد لا فورماسيون درتها في ياوندي في العاصمة ديال الكاميرون، وبغيت ندير مقارنة بين السينما ولا القطاع السينمائي ولا الفيديو اللي كاين في الكاميرون مقارنة مع قطاع السينما المغربي الناطق بالأمازيغية. كيبان لي بلي انه كاين بزاف ديال الحوايج مشتركين بيناتهم، كاين بزاف ديال الحوايج مفرقين بيناتهم. عموما السينما المغربيه اللي نيتمون نافونس، يعني مطوره اكثر بزاف مقارنه مع داكشي اللي شفت انا في الكاميرون. هما مازال في البدايات، مازال ما عندهمش بزاف ديال الاليات الاشتغال، بحال القوانين المنظمه للعمل السينمائي تماك مازال قليله، بحال اون كارونس في نيفو دو لا فورماسيون، يعني au niveau ديال الناس ما قراوش ولا ما سون با فورمي بور لو السينما من الناحيه التقنيه والفنيه. عندهم ضعف في الامكانيات الماديه عموما، يعني ما عندهمش الدعم العمومي اللي عندنا بحال السينما المغربيه، اللي عندنا الدعم العمومي ديال مركز السينما المغربي وديال انتاج القنوات التلفزيونيه ولا الدعم الخاص. هما تقريبا في الكاميرون هذه شي قليل بزاف، فهمتي. ما عندهمش الانتاج الاجنبي، ما كاينش، ولا الا كان كيكون واحد المره ولا جوج في العام، شي حاجه قليله، شي انتاج ديال شي كليب ولا شي بوبليسيتي ولا شي حاجه. ما كاينش بزاف ديال ما كاينش المؤسسات كاريمون، المؤسسات اللي يقدروا يدعموا السينما الكاميرونيه راه ما كاينينش. حنا في المغرب قلنا نديروا هذه المقارنه بين ما اللي شفنا في الكاميرون واللي عندنا في المغرب هنا، باش نقدروا نعرفوا شكون اللي عنده شكون اللي ما عندوش. Je voudrais parler et proposer une comparaison entre les cinémas amazigh et les cinémas africains. D'accord. Et alors, il y a deux volets de cette comparaison. Le premier volet, c'est une comparaison en termes d'industrie, une comparaison donc avec les cinémas de films vidéo de la Nigeria, qui s'appelle Nollywood, avec référence à Hollywood et Bollywood. Et là, c'est intéressant de faire une comparaison parce qu'on voit qu'il y a des éléments très proches à ceux du cinéma vidéo amazigh, c'est-à-dire il s'agit donc des films vidéo, il s'agit aussi des productions qui au début ont été un peu artisanales, donc une technique plutôt faible, mais de l'autre côté c'est un type des productions très intéressantes du point de vue de la communication avec son public, parce que c'est un type d'expression populaire que
peut répondre aux désirs et aux attentes de son public. Donc il y a une réponse du public qui peut s'identifier avec ce type de films vidéo. Le deuxième volet de ma communication concerne l'espace, quel type d'espace est présenté et visualisé dans les cinémas Mazir. Et les cinémas Mazir, dans ce cas, incluent soit les vidéos que les films 35 mm. Et là, on voit que, par exemple, il y a une spécificité du cinéma Mazir par rapport au cinéma maghrébin et africain, c'est-à-dire que les cinémas Amazir a choisi comme lieu et comme espace surtout les villages. Par rapport au cinéma africain et maghrébin où l'espace, disons qu'on retrouve dans une manière plus évidente, c'est l'espace de la ville. Donc ce sont les deux volets de comparaison entre le cinéma Amazir et le cinéma africain dont je vais parler tout à l'heure.